ها. تبغى دقة يا ابني؟ تبغى دقة؟ أعطينا دقة الله يحفظك. إبراهيم حبيبي. خذ حبيبي. أعطي الأسد هذا دقة، تبي دقة يا ابني؟ في مناطق تجارة عندنا. طيب. وصلت. ها؟ وصلت هنا. في ملعقة. الملاعق وين؟ تصدقوا علينا الملعقة. خلاص يكفي واحد بالملعقة. تبغى ملعقة؟ خذ يا أسد. جيب غطا جيب غطا. عندنا هنا. عندنا واحد. تبي تمر؟ خذ حبيبي. وين تمرك يا ابني؟ يشرب بعد ما. السلام عليكم. اللي كان عليكم السلام الشيخ. اهلا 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 حيا الله الشيخ. هذا مكانك يا شيخ، الله يرفع قدرك. عز الله مقامك. ما شاء الله. ما شاء الله. يلا الشيخ، تعال وين رايح انت؟ يا هلا. طيب الله مكان. يا هلا. وراك جايب الكمية الله يحفظك. اللي زود اخذه معي. مدينة خليك. وين رايح؟ الله يرفع قدرك يا شيخ سعيد. تعال يا شيخ تعال. طيب باقي 5 دقائق. تعال. انا معي. انا معي. خلي السترة بس. يعطينا وخير بس. هذا يا شيخنا الكريم. 5 كبار. الله يرفع قدرك. هذا الاسد تروح بالبيت دوك. اديني بس 2 3 من عندك. الله يسعدك. بسم الله. معك القهوة؟ معي. أبشر. بسم الله. جيبوا